شنو دور الدولة في هذا؟ هذوما الحاجات ما تنجمش تمنعهم، موجودين وقاعدة تتعايش معاهم. ما تنجمش تجي تسكر ChatGPT معناها، ما تنجمش تقول للعباد والله نفسخوا ال contenu هذا ما نوريوش، ولي في السنسره هكاك. درك تونس قاعدة تسنسر على الاخلاق الحميدة ومسايبه برشا حاجات اخرين، معناها خلينا ما نحكوش فيه برشا الموضوع. Donc الحل، نعطي exemple صغير باش ما معناها نسهل peut-être اكثر شنو هو الحل. ينجم يكون مثلا العباد تخاف من انها تمشي، عندها des barrières d'accès هكا ولا، que ce soit financières ولا que ce soit كيف انت عندك un trouble mental، تبدا déjà خايف باش تمشي، خايف من l'exposition قدام un psychologue ولا professionnel de la santé. الفكرة هي مثلا تعمل chatbot، chatbot اللي هو c'est une recommandation d'ailleurs من طفله في l'enquête، قالت لي chatbot انا بطريقة معناها ياسر facile عندي accès ليه، نحكي معاه، وهو déjà chatbot يكون contrôlé ال contenu اللي فيه، معناها يعطيني نصائح adaptées لي، نعطيه اسئلة ويقول لي من بعديك مثلا allez voir un psychologue كان انا بالرسمي لازمني psychologue. عرفت؟ معناها نعملوا حاجات اخرين تقرب للعباد ونجموا نكونتروليهم اكثر.